السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الثامن عشر من يعني سيت دانونس بكوديغنايتر. في الجزء السابق كنا وقفنا، يعني كنا افيشينا قلنا لي زانونس ديالنا لي ديرنيير زانونس اللي عاد زادو. ففي هذا الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش يعني نافيشيو واحد لانونس اللي كليكا عليها ليتيزاتور كيف كنشوفو هنايا. يعني كنجي مثلا هنايا، فدابا هنا هادو يعني ما كيبانوش حيت عندي لي باز دو دوني لي دوسي يعني ديال لي زيماج فكاينين في هذا الجديد، بينما هذا اللي كنت تيليشارجيت فكاين فيه يعني حيت حتى لا باز دو دوني بدلناها، حيدت الفيرست نيم واللاست نيم، فداك الشيء علاش يعني ما افيشينا هاد دي زيرور. فالمهم غادي نافيشيو يعني لي زانفورماسيون ولا لي ديتاي ديال لانونس، ومن بعد غادي نزيدو هاد السويفون البريسيدون. يعني منين نكليكي هنايا يديني لانونس سويفونت اللي هي رقم جوج، منين نعاود نكليكي في بريسيدون يعاود يردني لانونس اللي قبل منها. فأول حاجة غادي نديروها غادي نزيدو يعني في الآخر في الفيوز، يعني في الدوسي فيوز ديالنا. فغادي نزيدو واحد الدوسي واحد الفيشي اخر، نقدر نسميه اي حاجه بغيتيها. في ادز غادي نزيدو يعني فيشي سميه فيو ولا شو ولا اللي بغيتي نسميه فيو بوان بي اش بي. فتقريبا غادي تكون نفس ستركتور ديال لاباج اندكس، فقط غادي نبدلو شي حوايج. فغادي نكوبيها ونكوليها هنايا. فبالنسبة للكاروسل ما غاديش يكون، حيت كنشوفو هنايا ما عندناش يعني الكاروسل هنا لتحت، ما نزيدوه. بالنسبة للكاروسل غادي نحيدوه، نحيدوه. نشوفو هنايا هذا هو الكاروسل، فالكاروسل يعني مكاينش. شوف نحيدوه من هنايا، نحيدو حتى هذا. لي ديرنيير انونس فغادي تبقى عندي يعني هادي هنايا غادي يكون غادي نحيدو نخليو الكارد بادي، ولكن نحيدو هادشي اللي كاين في الوسط حيت ما غاديش نخدمو به. نخليو غير الكارد بادي اللي هو هذا. وفي الكارد بادي غادي نزيدو اول حاجه كيف عندنا هنايا، غنزيدو ليماج ديال الاخر ديال لانونس، من بعد منها التيتر اولا التيتر بعد هنايا هو الاول، عاد ليماج من تحتو، عاد يعني البتيت ديسكريبسيون والكاتيجوري ولا دات فوقاش تزادت لانونس. فغادي نجي اول حاجه غادي نزيدو واحد الاش 3. فالاش 3 غادي نعطيه شي كلاس مثلا تكست انفو، نعطيوه ديسبلاي مثلا ديسبلاي 3، ديسبلاي تيري 3. وغادي نجي مثلا هنايا غندير فونت دون مثلا. فدابا هادشي غادي نديرو غير ستاتيك، من بعد غادي نزيدو الديناميك ماشين افي. فدابا بدينا بالستاتيك ومن بعد غنديرو الديناميك. فغنزيد ليماج حتى هي غنعطيها واحد كارد اي ام جي، نعطيها كلاس اي ام جي فلويد، نعطيوها مثلا الراوندد. هادي ماشي في السورس غنخليوها حتى نزيدو فيها الايماج، بينما يعني في الكلاس فالكلاس هي فين غادي نعطيها ليماج. وغادي نجي عاوتاني غادي نزيد واحد البي اخرى نعطيها كارد تيري تكست، وهنايا غادي يكون عندي يعني الديتاي نتاع لانونس.
هنايا، وغادي نجي من بعد هاد الكارد بادي وغادي نزيد واحد الديف واحدة أخرى نعطيها كارد تيري فوتر، يعني البا ديال الكارد اللي هو لتحتو غنزيد واحد السبان نعطيها الكلاس بادج بوان بادج، مثلا وورنين نعطيوها هنايا لا دات، غنزيدو واحد الايكون تيري كالندر، يعني الكالندريي باش نافيشي وحدها لا دات. مثلا هنايا غادي تكون 2018 07 مثلا 08 هنايا 12 29 فهادي يعني لا دات. وغادي نزيدو عاوتاني الكاتيجوري حتى هي نفس الشي، غنزيد واحد السبان غنعطيها بادج تيري برايمري، وغادي نزيدو واحد الاي وغادي نعطيوها فا ونزيدوها فا ونعطيوها تاك. وهنايا غتكون الكاتيجوري مثلا ايموبيلي ولا شي حاجة بحال هكدا، ايموبيلي. فهذا هو يعني الاخر البارتي الاولى. هنايا بالنسبة لهاد البارتي هادي فغادي نزيد فيها ديف ونعطيها الكول تيري ام دي تيري 4، وغنزيدوها واحد الاوفسيت تيري 1. وغادي نجي لهنايا وغادي نزيد فوسطها واحد ديف بوان كارد، اللي فوسطها غادي نزيد ديف ونعطيها الكارد تيري بادي. هنايا البادي ربما نزيدوها شي بيجي ولا شي حاجة ولا بلاش. فأول حاجة غادي تكون عندي لي زانفورماسيون ديال لانونسور، فغادي يكون عندي واحد الاش 3 بوان كارد تايتل اللي غادي نعطيه مثلا انفو انونسور، يعني لي زانفورماسيون ديال لانونسور، واللي غادي تكون فيهم واحد البي واللي فوسطها واحد